بركة وبركة صاحبي بركة. وداز 3 ايام عباد الله، وشي ناس مازالين شادين القجع. عندك ديازا، عندك تدخل السوشيال ميديا، بيلانتي ماشي بيلانتي، شوفها ضيعوا، اتفقوا كذا، المؤامرات. صافي يا صاحبي، كنا وكنتو، صرنا وصرتو، وعادت الامور الى مجاريها. والناس اللي داو الكاس وضاربين الطم، وشي ناس مازالين كينبحوا. ما عرفتش انا هذا الحماق ديالهم كيفاش داير. شي باش نجيك من الاخر نعطيك الخلاصه، القارة الافريقية ماشي ديال كره القدم، والله ما ديال كره القدم. شي غا ديال البكا والشكا والتبوحيط ولعب دور الضحيه، وشي فرقه فاشلة كتبرر الفشل ديالها على حساب ناس واحد اخرين. وخير مثال باش ما نمشيوش بعيد، انتم شوفوها شو على حاله كيفاش دايره، شي يجيب معاه قرعه كيرش بها، شي مدخل فوطه فيها التحارز. الجمهور كل واحد اللي جايب معاه داك السحليه ولا ما عرفتش كيقولوا لا مربوطه، وما عرفت واحد الحالة كيديرها، واحد الجهل، واحد سميتو. شوف، درنا تنظيم بمعايير اوروبيه، تنظيم عالمي. هادشي سكشو هادي شي راه نعطيكم 10 سنين اخرى، شي 10 سنين اخرى والله ما ديروا بحال هاد التنظيم هذا. الجمهور ديالنا واعر، الاستقبال واعر، كلشي واعر، ولكن القارة الافريقية ماشي ديال هادشي. القارة الافريقية هاد البكا والشكا والتبوحيط والضغينه والحقد وكلشي كيتمنى. ما عرفتش اخويا، والله ما عرفت هاد الحالة ديالكم فين واصله. ولكن الحمد لله هاد كاس افريقيا بينات لنا الوجوه ديال بزاف ديال الناس دايرين بينا. وشي هادشي اللي طرا في كاس افريقيا تقدر تطبقو حتى على الحياة ديالك. الشيء اللي كنتي واحد الانسان غادي ناجح في حياتك ولا كتقاتل، والله يجعلك غير تكون لابس مزيان، غير تكون لابس مزيان ضاحك ناشط. كاين واحد النوع البشر اقسم لكم بالله ما يحملها، ما يحملكش، ويبقى يدير ما في جهدو باش يخرج عليك في الحياة ديالك وباش ينتقم منك. وحيت علاش؟ لانه هو واحد الانسان فاشل، ما خصوش انت تكون احسن منه. ونفس هادشي اللي طرانا في كاس افريقيا، حنا غاديين كنتقاتلوا كذا، المهم واخا داكشي خسرات فيه فلوس هادي، كاين واحد النوع الناس ما حامليناش، ما باغينش داكشي يكون بحال هكا. والنقطة الثانية هذه مهمة ديال الاخوان، هي هذه القضية ديال اننا ظريفين بزاف. ما عرفتش حنا التربية ديالنا دايرين هكا، مربيين مخلقين، كنتعاملوا مع كلشي، كيجي عندنا شي واحد كنكبروا به. فهاد الظرافه ديالنا شي ناس كيحسبوها ضعف، فهمتيني؟ كيحسبوها ضعف فاش كتبقى تتعامل معاهم وتكبر بهم وكتسمي، كيحسبوك بحال واحد ضعيف ولا ما عرفت كتلحس لهم كابا ولا ما عرفت شنو كيحسبوها. ما بين انت راه قادر تخرج عينيك، ولكن حنا الاخلاق والتربية ديالنا علمتنا نكونوا هكا. فمن هنا الفوق هادشي ديال الظرافه بزاف، وكيقول لك الشيء اذا زاد عن حده انقلب الى ضده. الانسان يكون مربي ومخلق، ولكن داك الظرافه بزاف ما مسلكاش مع هاد القوم هاد، والله ما مسلكه معاهم. في البيت الشعري ديال المتنبي اشنو كيقول؟ اذا اكرمت الكريم كسبته، واذا اكرمت اللئيم تمرد. وهادشي اللي طرالنا في كاس افريقيا، داك الكرم وداك الجود ديالنا وداك اتاي وداك الكاطو رجعت علينا، ونستاهلوا صراحه، لان داك الشيء فوق القياس، الشيء اذا زاد عن حده انقلب الى ضده. فمن هنا الفوق ما كاين تخرج العينين، وافريقيا خاصة بحال هكا خويا، الكره الافريقية خاصة بحال هكا. ما كاينش، انت كتشوف مع الناس ماشي ديال الكره، ماشي ديال الجهل والخرافات وشي تخربيق وشي سميتو. هاد الناس vrai خص معاهم الكولاسه وخص معاهم الحرب والقتال باش داك الساعة عاد يقولوا جابوها بدراعهم. والخلاصه باش نسدوا هذا الفيلم، راه كره القدم، راه هي كرة القدم اخويا، راه دارت غير الفرجة والمتعه. راه شي ناس حاسبين دخلوا فيها السياسة والانتقام والشحد وما عرفتش، دارت غير الفرجة والمتعه، سواء خسرنا ولا ربحنا. حنا دابا كون ربحنا داك الكاس شنو زعما باش نضروكم؟ حنا خسرنا شنو زعما، شنو استفدتوا؟ شي كيحتفل، شي كلاكسون دقيقيه وسمي بحال راه حقق شي انجاز في الحياة ديالو. شنو اخويا، نجحتي في الاخرة؟ دخلتي للجنه؟ عادي كره القدم، سواء خسرنا ولا ربحنا، تظلمنا، كانوا امور اللي ماشي هما هادوك، داكشي صافي داز، وغنظموا عاوتاني كاس العالم وغنظموا بطولات اخرين وغيجيو. المهم هو انكم الدورو تعياو، هذاك التنظيم اللي شفتوه والله ما تقدروا ديروا بحالو. سالا الفيلم، طلعت الكتابه، السلام عليكم.